باتريشيا بدي احكي معك كلمتين على جنب. اي okay خير. شرفي. معك حبيبتي. كيفك باتريشيا؟ منيحة كتر خير الله. شو بك؟ خير شو بدك؟ أبو فشخة؟ أبو فشخة بك شي؟ خير شو قصتك خرست؟ ما هلا قلت لي بدك تحكيني كلمتين على جنب، تركنا البنت لحتى نحكي أنا وياك، شو بك؟ قربت تنحل الأربعة بعد الأخبار على الجديد.